ويلي عليكي كتر الدلال يا حلوة انزلي. ابن عمي. عيونه. عاوزتك بموضوع. وليش واقفة؟ عدي واحكي. بس بدك توعدني انه بدك تسمعني للاخر. ايه خلص بسمعك. مو بس هيك، بدك تنفذ اللي بقول لك عليه بالحرف. ومو لاعرفه بالاول للموضوع. عيشوا. ايه هلا بقول لك. ايه تقبرني، انا قررت زوجك. نعم؟ يو مثل ما سمعت. شو حكيت؟ لا انت عم تمزحي. لا تقبرني، بيني وبين جوزي ابن عمي تاج راسي ما في مزح منو. لك انت شو صاير لعقلك؟ في مرة بتروح لعند جوزها وبتقول له بدي جوزها؟ ايه انا شو فيها؟ ليش مكبر الموضوع كل هالقد يا؟ لا والله مالي مكبره، بس انت صار بدك مشفى مجانين. يو على هالحكي، يعني كل ما حكيت معك شغله بتقلي صار بدك مشفى مجانين، شو الغريب بموضوعي يعني؟ هلا انت من كل عقلك عم تحكي؟ حاكم انا بعرفك، انت بس تجيكي الساعة بتصيري بتقطشي وبتلحشي. يو شو شايفني عم بحكي شي غلط؟ فوق ما بدي جوزك تقبرني. لو انا هذا اللي زعجني، حدا بيجي لعند جوزه وبيقول له انه بدي جوزك، الله يثبت علينا العقل والدين، قومي هيك من وشي، وقهوتك مو مشروبه لانها خساله. يو يو بشني اللي عصب، والله لجوزك. استغفر الله العلي العظيم، استغفر الله العلي العظيم. شو بفهم من حكيك يعني ما بدك تتجوز؟ لك انت ما بقى تسكري هالسيره بقى؟ شلون بدي سكر على السيرة؟ ما أنا حاسة حالي إني مقصرة معك، لك بدي كفي واجباتي معك، بدي جوزك وارتاح. لك بشو؟ بشو مقصرة معي؟ بس فهميني، قولي لي بشو؟ بوسة لإيدك. ما بعرف، المهم أنا مقصرة معك ولازم جوزك. لك في مرة عاقلة بدها تجوز جوزها؟ حبيبي لحظة شوي، انت سخنانة شي؟ مرضانة؟ تعبانة؟ عقلاتك فيهم شي؟ لا يو والله عقلي بيوزن بلد، لك فوق ما بدي جوزك وافرح فيك، شبك ليش جانن هالجنة علي؟ أنا ما عم بفهم عليكي، ما عم بفهم عليكي. ها شفت شلون؟ هذا صلب الموضوع اللي أنا عم بحكي لك فيه. يا حبيبي كمل النقر بالزعرور، حلي عني يا لك أنت لأنك ما عم تفهم علي أنا بدي جوزك، ليش ما عم تفهم علي؟ حلي عني بقى. لك انت شو بدك احسن من هيك؟ لك هي مرتك بجلالة قدرة ورايحة تخطب لك وتجوزك. لك يا ربي انا شو عامل لحتى يصير معي كل هاد؟ ايه احسن ما تصير الشغلة من وراي. لك مين قال لك انا رح تصير؟ ما بعرف، هيك قلبي حاسسني، مالي مرتاحة. معناتها انت شاكة فيني وواثقة اني ما بحبك. ها؟ شفت شلون؟ انت قلتها. انا ما قلت شي، شو قلت؟ قلت انه انا مقصرة معك، انا حاسة حالي مقصرة معك وما عم كفيك وما عم قوم بواجباتي تجاهك. لك بشو؟ كملي احكي، بشو مقصرة؟ بكل شي، ما بعرف، خليني انا اروح جوزك واخطب لك، تقبرني برضاي عليك، اسمع كلمتي هالمرة. هلا يا انت مجنونة يا انا رح اجن وفز ارقصلك واطلع بالشارع بالقرعة بدالك واصرخ بالولي. لك افهمي علي يا بنت الناس، في مرة بتجوز جوزها، في مرة بتجوز جوزها، انا ما بدي اتجوز، انا مبسوط معك، انا مرتاح معك، ريحيني ببوسة لايدك بقى. وانت ريحني، لك اذا الشرع محلل لك 4، يعني بحق لك 3 لسه بدالي. لا انا جنيت. ايوه بعد ايدك على الطنجرة، عد اللي على. بسم الله عليه، جن الزلمة. ما عاد بدي اياه، ما عاد بدي اياه. صلي على النبي تقبرني، بسم الله عليك، بسم الله حولك وحواليك. الله وكيلك اذا الموضوع ده يشيل شك هالقد ما بقى افتحه منوب منوب، بس انت ريح لي قلبي وضميري وفؤادي وقل لي شو رايك بالموضوع من الاخر. رايي انه انا ما بدي اتجوز، بتعرفي ليش؟ ليه؟ لانه عندي مرة حلوة كثير، ماليت لي كل حياتي، معبيت لي كل اوقاتي، انا بحبك لإلك، انا ما بدي اتجوز. من صمصوم قلبك عم تحكي هالحكي؟ تقبر قلبي، إيش كان عم تحكي مسايرة ولا مشان ما تزعلني؟ أنا الله وكيلك رضيانة، واللي بدك إياه بيصير. وحياة، وحياة هالإيدين، وحياة هالإيدين، أنا من نص قلبي عم قولها، أنا بحبك ومالي غيرك وبموت عليكي. هلا صحيح أنت وحدة جرارة. نعم. ولعاية. كمان. وحرارة. كل هدول. ونكدية. ايوه. بس إن شاء الله بيسلم لي هالعيون، إن شاء الله بيسلم لي هالمبسم. روحي إن شاء الله وين ما فتلتي بتلاقي الورد الجوري عم يدور حواليكي. ليش؟ لأنك بتستاهليه، لأنك أنت ملكة. لك أنا بحبك من نصه لقلبي. بس يعني اذا انت يعني كثير الموضوع اكلك راسك، هلا ليكي انا ما عندي مشكلة، يعني انت فكري بالموضوع. بصراحة أنا وافقت أتجوز إذا هذا الشيء بيريحك وبيريحني، فأنا ما عندي مانع. يعني نقي لي إياها تكون بنت 14 ظريفة حلوة، يعني تكون صغيرة ململمة. ايوه، وعم يقول لي صار له ساعة ما بده، قال يا مأمنة بالرجال مثل المي بالغربال. ايه والله لجيب لك فالج على الدارج. ايه تعا وينه؟ يا وينه؟ تعال عندي لقلك، قرب لك. وحلاوة العسل من شهدك، اسم الله قمر. صباح الخير. صباح النور. ليش منين الخير؟ منين الخير؟ أنا ما قدرت نام، ما قدرت نام ولا عم يجيني نوم. وشبك فايق بكير يعني وقلقان، شو صاير معك؟ خير فيك شي؟ اتركيني بهمي، منام منام مزعج كتير، وكل ما احط راسي على المخدة كل ما رجع لي المنام. احزر شو؟ احكي لي أنا بفسره، أنا بعرف فسر منامات. عم تمزحي؟ والله انت على طول هيك بتصغر فيني. من امتى والشمس ترقعنا؟ من امتى بتعرفي تفسري منامات؟ انت عرفي فسري حياتك قبل ما تفسري منامات. ايه لانه فريزه وعزيزه حكوا لي شوي عن ايه فريزه وعزيزه فهمناها. بدك اقول لك المنام؟ اسمعي معناتها. هذا يا ستي شفت لك حالي اني قاعد على كومة طحين، كومة هالطحين كل ما تكبر كل ما انا بصغر بالعمر وبحلى، هي تكبر وانا اصغر واحلى، هي تكبر وانا اصغر واحلى. هي بتكبر وانت بتصغر وبتحلى. ايوه حبيبي، هذا المنام ما له غير تفسير واحد. شو بك احتديتي هيك؟ كله منام. يو قال يعني ما بتعرف يا بعدي ما. شو اللي بدي اعرفه؟ منام. هذا يا سيدي انت طامر لك شي طميره ومدكن عليها ونايم على السيرة. انا؟ لا انا، لانه الطحين بالمنام رزقه وانت عم تقول قاعد عليهم وهو عم يكتر ما شاء الله وانت عم تصغر، شو شايلهم لكبرتك؟ إيه خلص خلص، هذا اصلا مو تفسير ومناماتك كلها مخبصه، تفسيراتك اصلا كلها مخبصه. ايه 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 حركات ابن نجيب لا تبطلها. لمين مخبيهم؟ بس بدي افهم لمين، هي حركات الجربره ما بدك تبطلها، خليك مدكن عليهم لشوف لايمتى ان شاء الله بياكلهم الدود يا رب. لك خلص تعي تعي تعي، لك خلص بنطلع الطميرة وبنتنشنش أنا وياكي. لك استني والله لطالعها واتنعم أنا وياكي. ايوه عم اقول لك ما نمت طول الليل. معناتها شايف لك شي منام. منام؟ منام صعب كتير، أصعب من اللي قبله. ايه هات لشوف، احكي لي أنا بفسر لك إياه. لا يا ستي، انت ما رح يطلع بايدك هي المرة، مشان ما تعملي لي مثل المرة الماضية. يو وشو عملت لك المرة الماضية يا بعدي؟ مو فسرت لك المنام وطلعت نايم على الطميرة وطلعناها وتنعمنا فيها؟ مبلا، بس أنا هذا المنام بالذات حابب روح لعند المفسراتي كرمال يفسر لي إياه. تقبرني احكي لي، والله العظيم أنا بعرف ليك لأنه فريزة وعزيزة. ايه خلص، طالما القصة فيها فريزة وعزيزة رح أحكي لك إياه. هذا يا مرتي شفت لك حالي خير اللهم اجعله خير راكب ال train، بس ركبت ال train شو صار فيني؟ ضليت قاعد جنب الشباك وقعدت لك هديك القعدة جنب الشباك وسرحت، وال train يفتل فيني بكل البلاد وأنا أسرح معه، هو يفتل بكل البلاد وأنا أسرح معه. حسيت حالي قاعد بقرني كلها خضار وكلياتها مي، يا سلام، وهو يفتل وأنا أصغر، وهو يفتل وأنا أصغر. حسيت حالي يعني صغرت بالعمر أكثر من 10 سنين. ايوه إيه كمان هاد ما له غير تفسير واحد. وشو تفسيره بقى؟ لازم تنزعي لي القصة تبعي؟ لا ما رح انزع لك القصة، ال train بالمنام يعني سفر، يعني انت ناوي تسافر وتتركني، يا ويلك من الله رايح تشوف بلاد الله الواسعة وتتركني لحالي بالبيت؟ أنا؟ لا أنا، لك طالع لحالك تشوف البلاد وتتركني، وإن شاء الله ما بتتهنى، إن شاء الله ما بتتوفق يا رب. ليش أنا معي مصاري لحتى سافر؟ ليش أنا معي مصاري لحتى دور وشوف البلاد كلياتها؟ ما دخلني، ما بفهم ما بفهم، أنت ناوية يعني ناوية، الله لا يسامحك، إن شاء الله بتنكسر رجلك قبل ما تطلع يا رب. لك رح تجنني هي المرة، لك رح تجنني، لك والله بيجي على بالي غرقك يا هي البحرة كلياتها. خلص تعي بسفرك معي، والله العظيم لآخذك على أحلى الأراضي، أنت بس خليكي معي واسمعي مني، ليكي خلص والله ما بزعلك. وبعدين يا علينا، شبك كمان اليوم لتكون شايف لك شي منام تاني. وانتي قلتيها، منام، بس هالمرة المنام أصعب من اللي قبله. إي والله. شو قصتك مع المنامات؟ لك المشكلة يا بنت الحلال هالمرة ما له منام عادي. احكي لي شو صاير؟ ما بقدر احكي لك. لا والله لا تحكي لي شو لا صاير. تحلفيني، ما بقدر احكي لك. لك شو حكينا هديك المرة؟ قلت لك أنا بعرف فسر منامات، بدليل المنامين اللي شفتهم آخر مرة أنا مو فسرتهم وطلعوا صح، حلف إنه طلعوا غلط. يمين عظيم طلعوا صح، بس هالمرة هذا ما له منام، هي المشكلة. بسم الله عليك تقبرني، أمانة ما ترعبني، احكي لي سابوا ركبي. ها؟ لا تذكريني، ما بدي أحكي. احكي لي برضاي عليك تحكي لي، خلص والله أنا ليك أنا بحاول ساعدك، يعني فسر لك يا، احكي لي شو القصة. كرمال مشاعرك الحلوة هي رح أقول لك. إيه؟ أنا اللي شايفه كان كابوس. قل هو الله أحد. كابوس قاسي، كابوس ثقيل، كابوس قاعد على صدري ما عم يخليني اتنفس. احكي لي تقبرني، فضفض، بسمعك والله بسمعك. هذا يا ستي شفت لك الكابوس، اللهم اجعله خير. كابوس نحن مربيين قطة عنا بالبيت. فضايل قل هو الله احد. ايه ايه، وشو كمان؟ هي القطة كل ما تشوفك. تشوفني انا؟ ايه تشوفك الك، لكن تشوفني الي. ايه وشو بتعمل؟ تجي هيك وتفترس وتنط علي وتخرمشني، تخرمشني، تخرمشني من هون، تخرمشني من هون، ما اعرف منين بدي هديها وبعدها. كانوا عيونها عم يقدحوا نار، عم يقدحوا شرار، ما بعرف شو بدي اقول لك. كل ما بتذكر القصة بدني بيرجف وبدني بينفض. هديت شوي، هذا كل اللي صار بالمنام. طلقني. واكلي الله يا مخلوقة، عم نحكي لك كابوس، وين فتي لي اياها دراما هلا؟ هلا عم اقول لك تطلقني، مفكرني ما بعرف شو تفسير المنام وشو معنات القطة بالمنام؟ لا والله ما بعرف شو تفسيره. حبيبي القطة بالمنام يعني انه انت متجوز علي وحدة تانية، يعني ضرة يا بعدي. انا؟ لا انا يا بعدي. وهي شو قصدها انه عم تخرمشك وبدها تخرمشني؟ بدها تتغدى فيني قبل ما اتعشى فيها، ليه؟ قال لها تطلقني قبل ما تطلقها؟ ماشي. لك لك يعني حكي فاضي، هذا مو تفسيرها. لا هيك تفسيره. وينك؟ انا مالي ساكت لك والله، لروح على بيت اهلي وانا اللي بدي اياك تطلقني، مو هي. استني شوي، استني. ما شاء الله شو سريعة. لك شو هالمرة اللي عندي هي؟ العمى بتفسر احسن من المفسراتية. لك وانا ضروري الا شو هو الكابوس وضروري الا شو هو المنام. قلنا لها على الاولاني شلحتني الطميره، قلنا لها على الثاني خلص خلص جاي اعمل اللي بدك اياه.